السلام عليكم ورحمة الله. الحلقة ديال اليوم غادي نقدم الدرس الثاني من دورة تعلم الرسم الصناعي أو الديس اندستريال. نرجعوا لواحد التذكير قبل ما نبداو الدرس ديال اليوم، وهو لي سيبور تكنيك، يعني جميع لي فورما اللي كنا نعرفو في الديس اندستريال. يعني أصغر فورما اللي كنستعملو هي فورما A4، هي 267 على 210. لو دوبل ديال فورما A4 هو الفورما A3، ولو دوبل فورما A3 هو الفورما A2، ولو دوبل فورما A2 هو الفورما A1، والفورما لو دوبل فورما A1 هو فورما A0. دونك هادو هما جميع لي فورما اللي كاينين في لو ديسان اندستريال. ننتقلو لهاد الفورما A0. عندنا هاد الكارتوش، خصنا نفهمو شنو هي الكارتوش، لومبلاسمون ديالها تيكون في هاد لو كوان هذا. دونك ننتقلو باش نفهمو الكارتوش. دونك كارتوش est une zone d'information، يعني كتعطينا معلومات. يعني هاد لابارتي هادي كتسمى الكارتوش. هاد الكارتوش، هاد لا فورم ديال هاد الكارتوش مكتكونش دايما ستابل، سيدير كتبدل من شركة لشركة، من مؤسسة لمؤسسة، ولكن كتحتوي على نفس المعلومات. يعني لي زانفورماسيون ils sont les mêmes. هنا لو تيتر هو العنوان ديال الرسم ديالنا او لو ديسان ديالنا. هنا نيميرو دو بلان، الرقم ديال لو بلان. مثلا اكزومبل، عندنا شي بياسه فيها كبيره، خصنا لها بزاف ديال لي بلان، دونك كنديرو بلان نيميرو 1، بلان نيميرو 2، بلان نيميرو 3، 4 ainsi de suite. هنا كنشوفو انديس. المعنى ديال انديس هو نقدروا نلقاو بلان نيميرو 1، انديس 1. المعنى ديال هاد لو بلان نيميرو 1 بدلناه واحد النهار، درنا اون موديفيكاسيون، درنا فيه واحد لو شونجمون، يعني كنعرفوها بالانديس 1. نقدروا نديرو انديس 2، يعني درنا لو دوزيام شونجمون في البلان نيميرو 1. دونك عندنا هاد لابارتي هادي هي ليشيل، يعني السلم باش كنرسمو. 1 على 1 يعني حقيقي، 1 على 2 يعني بياسه مقسومه على 2، ainsi de suite. دونك هنا لا سامبوليزاسيون. دونك لا نورم اللي كنستعملو هنا في المغرب هي لا نورماليزاسيون اوروبيان. دونك هذا هو لو سامبول ديالها والرمز ديالها. دونك لا دات، التاريخ ديال فوقاش رسمنا هاد لو ديسان هذا. لو نون يعني لو ديسيناتور اللي رسمو. عندنا اللوغو، هذا هو اللوغو ديال التكوين المهني، ولا اللوغو ديال الشركه اللي صوبات لو بلان. دونك هنا السونتر، السميه ديال السونتر اللي كاين، مثلا استيا مكناس، استيا فاس، استيا رابط. دونك هنا السميه ديال لو سونتر. ننتقلوا لواحد لابارتي اللي كتسمى نومونكلاتور. النومونكلاتور كتعطينا معلومات حول الديسان. دونك هنا كتكون الروبير، هو لو روبير، يعني كنلقى واحد لو ديسان روبير 1، روبير 2، 3، 4، 5، 6. ديزينياسيون يعني الاسم ديالو، يعني روبير 1 السميه ديالو سوكل، روبير 2 سي ان بولون، روبير 3 سي بيي دو مانتيان. هنا لو نومبر هو العدد، يعني روبير 1 السميه ديالو سوكل، العدد شحال من هادو البياسه كاين في لو ديسان، مره وحده. شوفوا نوتر اكزومبل، روبير 6 سي اون رونديل، شحال العدد ديالها؟ 2، يعني 2 لي رونديل كاينين. لا ماتيير هنا هي المواد اللي كيتكونوا هاد السوق مثلا، ولا البولون، ولا البي دو مانتيان، ولا لو غوسور، لا بريد، رونديل. دونك هذا هو الاسم لا ماتيير اللي كيتكونوا. لوبسيرفاسيون، الملاحظات، الا كانت شي ملاحظات كنضيفوها هنا. دونك بهذا كنكونوا دزنا وشرحنا لي فورما، شرحنا nomenclature cartouche. ندوزو دابا للديسان او la représentation d'un objet. Un objet qu'on représenté en 3D, 3 dimensions. Donc en 3 dimensions, l'objet qu'on représenté, عاد كنديرو له dessin technique ديالو. Donc ce qu'on appelle les représentations ou bien les perspectives. Donc غنشوفو الانواع ديال les perspectives. La première c'est la perspective conique. يعني السميه ديالها كتبان لنا بان هذا لا فورم كونيك. دونك ها هي هاد لا فورم كونيك، سي اون فورم كونيك، يعني الفورم دان كون. دونك هاد لا بيرسبكتيف عندها لي فويونت il tend vers un seul point، يعني كلهم متجهين لنقطه واحده. شكون هما لي فويونت؟ هما هادو اللي سنعيطوهم لي فويونت، هما اللي تيكونوا لنا هاد الديسان ديالنا. الديسان ديالنا مكون من لي فويونت، هما هادو هما لي فويونت. هنا لا بيرسبكتيف كونيك
ما كيستعملوهاش الناس ديال الديسان اندستريال، كيستعملوها لي زارشيتكت كيستعملوها بزاف، ولا بيان فلاغ نستعملوها. دونك ندوزو لا بيرسبكتيف كافاليير. هاد لا بيرسبكتيف كافاليير هي لا بلو سامبل، ساهله فاسيل. دونك لي فيون ديالها تيديرو واحد لونغ اكزومبل 35 40 45 هما هادو لي فيون. ملي تيكون لنا واحد لونغ مع هاد لا لين دو باز ولا لا لين دو تير، سكون ابل لين بوين دو تير. ندوزو لدوطخ بيرسبكتيف. دونك بيرسبكتيف ايزوميتريك. هاد لا بيرسبكتيف ايزوميتريك كنلاحظو بان المعلم اكس يكراك زد تيدير واحد لونغ ديال 120 دوغري هنا، 120 دوغري هنا، 120 دوغري هنا، يعني التوتال ديالهم هي 360 دوغري. باش كتصلح لنا هاد لا بيرسبكتيف ايزوميتريك؟ هادي الي سبيسيالمون يوتيليزي اون تويتري اندستريال، يعني في صناعة الانابيب او في رسم الانابيب الصناعية. دونك كنحتاجو لهاد بيرسبكتيف كتساهلنا باش نفهمو لو شيما ولا لو ديسان ديالنا ولا لو سيركوي ديال لا تويتري. Et puis, la dernière, c'est la perspective orthogonale. C'est la perspective utilisée en priorité par les dessinateurs. Donc, c'est-à-dire la perspective, les sahla, assez simple, et qui s'assemble l'almélem x, y, x, y. Donc, c'est-à-dire la plus simple, c'est la perspective orthogonale. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معنا. خليو لنا الاراء والتعليقات ديالكم في الكومنتات، اشتركوا معنا في القناه، والى اللقاء في الحلقه المقبله ان شاء الله.